مين بيصدق إنه هيدا الجمال كله من قطعة الصلصال؟ اليوم رح أعلمكم طريقة صنع الورد اللي ما بيدبل أبدا، وفيكم تحطوه بالغرفة، بالصالون، وبأي مكان بدكم إياه. وهلأ خليكم معي وتابعوا الفيديو خطوة بخطوة.
هيك صار عنا أحلى ديكور للمكتب أو هدية لشخص بتحبوه. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة، اكتبولي في التعليقات شو الأفكار الحلوة اللي حابين أعملها في الفيديوهات الجاية. شوفكم بفيديو جديد. سلام.